السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة يوتكود. مرحبا بكم في الفيديو الثالث والأخير من سلسلة إنشاء آلة حاسبة متقدمة في الأندرويد ستوديو. في الفيديوهات السابقة كملنا الكلاس ديال كالكولاتور. كملاحظة راني أجدت لي كومونتير لشاك فونكسيون وشاك انستركسيون باش تساعدك باش تفهم. الملاحظة الثانية هي أنني حاولت اجدت هاد لي زوبيراسيون ديال المضروبه والقسمه باش يديتيكتيهم. غير اجدت هاد الجوج الرموز تاهما، يعني بحال سواء نجمه ولا مضروبه. وفيكسيت كان عندي واحد ليرور في البريوريتي، الفونكسيون ديال البريوريتي حاولت نفيكسيها. المهم غادي تلقاو الكود في الجيت هاب ان شاء الله. اذا نكملوا على الكود ديالنا. كما شرت في الفيديو الاول، راه الانترفاس ما غاديش نديرها، الانترفاس بسيطه فيها غير لي بوطون، و ايديت تكست و تكست فيو. هاد لي بوطون ديال الارقام الا كليكيتي عليهم كديكلارا واحد الفونكسيون ديال اون نمبر كليك. هادي من بعد كاين عند لي فونكسيون الفونكسيون ديال لي زوبيراسيون الا كليكيتي على شي اوبيراسيون زائد ولا ناقص. وعندي البوطون الفونكسيون ديال الكلير يعني تمسح، والفونكسيون ديال ليغاليتي. مزيان. دابا اش غنديرو؟ دابا غادي نديكلاري الكلاس ديال لوبجي ديال الكالكولاتور. هنا فال كالكولاتور ايكوال كالكولاتور. اوكي مزيان. وغادي نديفيني واحد الايديت تكست برايفيت تعطيني فار ايديت input text. اوكي دو تيب edit text. هي اللي كيسيزي فيها اليوتيليزاتور الاعداد، يعني الاكسبريسيون. وعندي برايفيت يعني عندي واحد التكست فيو باش نافيشي فيها الريزولطا. تعطيني var result text view. نمشي للفونكسيون ديال setup view ون نينيسياليزي فيها اوبس. نمشي للفونكسيون setup view باش نينيسياليزي هاد لي دو زوبجي. يعني input text تساوي find view by id r.id input text. زين. result text تساوي find view by id r.id result text view. مزيان. من بعد بغيت الا كليكيت على شي رقم ولا شي اوبيراسيون، داك الرقم اجوتيه لهاد التكست فيو. مزيان. يعني كندير له غنمشي للفونكسيون ديال اون نمبر كليك. هاد الفونكسيون ديال اون نمبر كتجيب ليا واحد البارامتر دو تيب فيو. هاد البارامتر هو داك البوطون علاش كليكيت، يعني شاك فوا كيتبدل. يعني اش بغيت ندير هاد الفيو. غادي ندير ليه الكاستيم از بوطون، ندير ليه الكاستيم البوطون، ندير ليه ليت وغادي نجيب داك التكست اللي فيه، يعني مثلا 7 2 داك، يعني على حسب البوطون، كل بوطون هو شنو التكست اللي فيها. وغادي ناجوتيه لهاد الانبوت تكست. يعني هاد الانبوت تكست يعني شاك فوا كنكليكي على شي رقم كناجوتيه تما دوت append it دوت text. اوكي. يعني سواء في الارقام ولا لي زوبيراسيون بحال يعني ندير نفس الحاجه بالنسبه للارقام و لي زوبيراسيون. يعني غادي ندير اكزيكيوشن في الايميلاتور. نخدم الايميلاتور وندير اكزيكيوشن ونشوف لي ريزولطا.
إذا ملي درنا لإكزيكسيون في الإيميلاتور غادي نتيستي دابا مثلا 8 زائد، يعني إين فوا كليكت على شي أوبيراسيون يعني ولا شي عدد كيتزاد لنا في التكست في الإيديت تكست. مزيان، دابا غادي نمشي كيفاش غادي نكالكولي داك الإكسبريسيون، يعني غادي نمشي للبوطون ديال اون ايكوال كليك. مزيان، هاد الاون ايكوال كليك إين فوا كنكليكي عليها بغيت نجيب داك الإكسبريسيون لي سيزيت، يعني ندير input text دوت get text دوت to string. مزيان، عفوا to string، هذا هو الإكسبريسيون ديالي، إكسبريسيون. مزيان، هاد الإكسبريسيون غادي نعطيه للكالكولاتور، يعني calculator دوت get result غادي نعطي لها إكسبريسيون. مزيان، وغادي تريتيرني الريزولتا اللي كتريتيرني غادي نديرها في ديك الريزولتا تكست، يعني نافيشيها دوت تكست وغادي نعطي لها تكست، غادي نعطي لها الريزولتا يعني ريزولت. مزيان، غادي نتيستي دابا، ندير عاود نيكزيكوتي. إذا 5 مثلا 5 زائد 5 تساوي 10 ناقص 2 تساوي 8. إذا بقى لي البوطون ديال الكلير، ملي كليكي عليها نمسح داك سميتو داك ليكسبريسيون، هاهي الفونكسيون ديال اون كليك، غندير ليها input text دوت text تساوي نيل. اوكي، غادي نعاود نتيستي. حان 8 زائد 2 تساوي 10، غادي نمسح، غادي تمسح ليا ليكسبريسيون. غادي بقى ليا البوطون ديال دوت، حتى هي راه كنأجوتيها مثلا 3.5 زيد ليها 1 تساوي 4.5. مزيان، غادي يبقاو لينا لي بوطون ديال الأقواس. ما غاديش نديرهم في لا فيديو حيت غادي ياخذوا الوقت بزاف، وغادي ندير غير الكود ديالهم في جيت، حاول تقراه شويه وغادي تفهم. الا ما فهمتيش ولا عندك فيه شي سؤال غادي ديروه في كومونتير ولا ديرو كوم ايشيو في جيت، وان شاء الله غادي نجاوبك. اذا الى هنا وصلنا للنهايه ديال التوتوريال ديالنا. ان شاء الله انني كنت موفق في شرح هذا التوتوريال ديال تصاوب كالكولاتور متقدمه. الى باقي عندك شي سؤال او اي استفسار غديرو في كومونتير ان شاء الله وغادي نجاوبك. وما تنساش دير الاشتراك في القناه باش يوصلك الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.